السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا je suis un ancien commandant du DRS retraité en 2011 juillet 1er juillet 2011. أنا درت هذه لا فيديو سبيسيالمون على خاطر أنيس رحماني. سي بور لا بروميير فوا راني نهضر مالغري كو جيتي سوليسيتي à maintes reprises par des gens patriotes, des associations, des journalistes. J'avais hésité, mais cette fois-ci شفت واحد صوالح يعجبوش ماشي ملاح. Alors c'est pour ça que j'ai décidé d'intervenir. Bon, mon intervention est axée essentiellement sur le cas هذا مقدم محمد أنيس رحماني, le PDG du groupe النهار. Bon, on remarque ces derniers jours l'emprisonnement t'as des journalistes, des acteurs, un joueur de football, على خاطر Amir DZ. Et tout ça a été manipulé par هذا suite à la déposition de هذا أنيس رحماني. وأنا علاه intervenir parce que أنيس رحماني j'ai من 2008 عندي معاه un truc en justice. هذا أنيس رحماني en 2008 كتب في لا يون pendant une semaine هو يكتب الكذب en complicité مع جماعة تاع لو سيرفيس جوديسيير تاع حيدرا تاع لي تابع لك دي ار اس. كومبليسيتي معاهم, كومبليسيتي مع لا دي جي اس ان, كومبليسيتي مع بزاف الناس. ليسونسيال عندي هادو لي تريك كاع راهم عندي, وراني درت كتبت وكل شيء, ودرت شكوى العدالة وما زلت راني مع العدالة. راني توجور جو سوليسيت نروح عند لي زافوكا وعندي اون روكات دارها للعدالة. مي اون فا على بالي لا جوستيس تاعنا تعرفوها بلا ما نقولكمش هي لا جوستيس تاعنا, بصح انا جو ميليتري بور مون انوسونس حتى اللي يا ربي حتى نموت. بون راني قاعد في الجزائر سي فري, قالوا لي لا بروسيدور تاعك تخرجها للخارج, بصح راني قاعد هنا, نقعد هنا في الجزائر هنا, وجو ميليت هنا, وهنا لا بروسيدور تروح عندي. علاه بار ريسبي صحابي اللي ماتوا. سي بور سا من كاين ان سيرمون تاع صحابي ما ندير فوالا. مالغري كاين صحاب برومو تاعي يسمعوا فيا وكاع هربتوا, كاع هربتوا باسكو شفتوها طايبه. نولي البروبليم تاع انيس رحماني. هذا انيس رحماني كذاب. C'est un journaliste subversif, premièrement. Le cas تاعي كذبوا واحد الكذبة. Bon, après les attentats du 11 décembre 2007 تاع le conseil constitutionnel au siège de l'ONU في حيدرا, صرات une pression les services de sécurité de l'étranger, c'est-à-dire l'aboutissement تاع l'enquête علاه هذو les actes اللي صراو. هما شي يديروا لا دي جي اس ان, les gens de la DGSN, des gens du DRS, خلقوا une liste تاع soi-disant des candidats aux actes kamikazes. علاه باش يكاموفلو الصرا, زعما بلي داروا دي زونتيفيكاسيون والاكسبلوطاسيون خرجت لهم بلي كاين 20 كانديدا غادي يديروا دي زاكت كاميكاز في الجي. الوغ كو تو سا سي فو. شكون اللي قبض ليكسكلوزيفيتي في هذه لافير؟ قبضها انيس رحماني دون لو كادر ميدياتيك, سيتادير الى سور ميدياتيزي لافير. شا دارو؟ خرجوا مرا طفله بلي هذه الفيغور في لا ليست هذيك. انا في ذاك الوقت كنت في المغرب, جيت كونجي, جيت دو مون بروبر غري اون كونجي, تعيان جيت ديريكتومون لا ديريكسيون تاعي. سبت هذا الفوضى
الفوضى هذه تاع الكاميكاز وما يحوسوا لا فيديو ريشيرش اللي داروه عليها بزاف، داروا عليها بزاف أكثر من اللي داروا على دروك دال هذا اللي راه دروك. شطادي تو الموند سانتيريس لهذا. جيت انايا راهم يا ودي راكم غالطين، فوزيت اون تران d'ainduire لو كوموندمون اون ايرور. سي فري جيتي اون تران d'ainduire لو كوموندمون اون ايرور. عيط البنت هذه رواحي، هذه ديالكم هاك كاميكاز. بون مسكينة اش داروا لها، نحاولها دوسيها من الجامعة كاع للآن غارقة ما تقدرش تقرا، ما صابش دوسيها كاع في الجامعة باسكو ليتي étudiante en langue vivante à Blida. Ils l'ont emprisonné, même أنا جيتي emprisonné. بون ما ندخلش في نهدر على هذا أنيس رحماني. هذا أنيس رحماني في الجورنال تاعه شي يدير بور كاموفلي كاع كيسموه، باسكو كي جيت أنايا ومديتها صي فاسيت لهم كلش، دونك ils doivent inventer des choses. ils les ont inventé بهذا أنيس رحماني. واش داروا أنايا بون كوموندون خير الدين، توقيف الكوموندون خير الدين. الكوموندون خير الدين دار طرطق بيجوتري، كاس تاع بيجوتري. انا وليت فوايو، وليت حضره واحده اخرى مش عارف وين في عين نعجة، والعداله سي دروك تقمت باسكو حكمت على كوموندون خير الدين، حكمت عليه وكلشي. مالا انا انيس رحماني شنقول لك، انا جيتي باريتي، انا كي جيت العود جيت كونجي، شفت العود جيت الكوموندمون عطيتهم تاعهم وقلت لهم باللي راكم vous êtes en train de vous induire en erreur ولا راكم تكذبون. المهم جي توني لو فاردو انا. انت كذبت وكذبت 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 بوندون اون سيمان، وانت تكذب في الجورنال تاعك عليا، كذبت بزاف. انا دروك جي درت اون بروسيدور دو ريفيزيون دو مون افير، c'est-à-dire conformément au code de la procédure pénale. وعندي كاع لي بروف عليك، وانت واللي صنعوك واللي درتو هذه لا كونسبيراسيون. عندي كاع ليكم دي بروف، جبت الحمد لله بوندون من 2010 للان وانا نجبد، وجبت كاع صوالح عندي كلشي، راني دايرين ريكات. انا كاسكو جو فو دوموند سي انيس رحماني، لا انت راجل اروح ما شوف نفاسو كلش كاع كلشي نفاسو، نقعدو غير مع لو كا تاعي. الاخرين طيحولك سبوك مش عارف دارولك، الله يسهل. الوغ ما عندكش الحق كاع ديبوزي فيهم بلانت، كون ما تجيش كوفير تلقى ما تهدرش. روح معايا العدالة وقف معايا على لي تروك ديفاماتوار اللي درتهم، واش درتو هذا مكان. نزيد باش نبين للرأي العام كاع بلي نتا كذاب، نتا سوفيرسيف، نتا توي ان جورناليست سوفيرسيف. كاين دي تيروريست، كاين دي كا اللي ils ont été arrêtés au cours d'accrochage, c'est-à-dire blessés. Au cours d'accrochage, la preuve, ils sont blessés à ce jour. Ils ont été arrêtés après un suivi تاع صحيح وصرا واحد الترافيك، ومن بعد ils ont été arrêtés. Accrochage. Pour travestir la procédure تاعهم، نتاو ناس من عنتر كذبتوا على الرأي العام وعلى الدولة وكل شيء، ورديتوهم دي روبونتي، وتايا في الجورنال تاعك كتبت بلي هذا روبونتي، وروحت حتى لاني كي شفت الفوتاي في لا فوتو مصورها في الفوتاي احمر، مصورها مليح، دخت نعرف ذاك الفوتاي، رحت وصورتوه ثما ودرتو في لا اون. فوالا هذا شتا روبونتي، واليوم العيد صغير والدولة راهي دير في الخير وراح لدارهم، وشوفوا يا ناس. ألا تكذب بتخدم المصالحة. هذا المصالحة هذه دي الغنية هذه ليستوار هذه تاع المصالحة هذه، دروك نقولها لكم كاع. هذا المصالحة هذه ما تساعد لا اللي راه في الجبل، لا اللي كان في الجبل،
متساعد لا لي فامي دو ديسبار، متساعد لا لي فيكتيم دو تيروريزم، متساعد لا الجدارمي لا البوليسي لا تا واحد لا العسكري. هذا المصالحة، هذا البوليتيك، لا بوليتيك تاع المصالحة هذه تساعد مافيا بوليتيكو جوديسيال اللي جابت بوتفليقة ودار عليهم، تساعدهم. هو فاني جن راه قابضهم شونطاج بيها، ما تساعد حتى واحد المصالحة. الجزائر تريقلات اون 97 الخدمة لوبيراسيونال ستادير سيكوريتير، يفو لو ديسوسي دو بوليتيك. الجزائر نورمالمون فرات مع هذا الارهاب في 97. 2000 جيتو نتوما مسخين، جيتو حرتو كلشي، كلشي حرتو، عاودتو رديتو الجزائر كامل. نزيدك حاجة واحدة أخرى. نتا أنيس رحماني وفضيلي تاع الشروق، راكم تجيبو دي زونسيان إيمير الناس ما تعرفهمش، تبريزونتهم في البلاطو تاعكم إمام ومختص في الشؤون الأمنية. أنا نعرفهم واحد بواحد وقاعد يطرى فيكم. ولينا البلاصة وين نتا يجي واحد كانت عنده لا ميزا بري 400 مليون باسكو لا كوسيوني لي ماساكر كوليكتيف، تجي نتايا تجيبه البلاطو تاعك ويهدر كاليتي ديما سبيسياليزي دون لي زافير سيكوريتير. جو سيت با هادو اللي نبذهم في العدالة، والشعب كاع يعيشو فيها. تيان ترافيكون يا سي أنيس رحمن، لازم لك العدالة، tu dois être jugé باسكو علاه فضحت، حقرت ناس، دروك حقرت ناس تادير كونكريتمون. توليت نتايا تقبض التليفون وتبيجي ان كادر تاع سيرفيس. انا مانيش هذاك الكادر، انا انت ما نقيمكش كاع، سي جيستي لا سا بلاص ما نقيمكش كاع. جورناليست هذاك دير نخطف له جده ونديه ما تسمع به، لا انت لابد في الخط تاعك ونخدم خدمتي. دروك انا شنو نقول لكم حاجه، عندي ان دوسي في العداله كونتر دي كونسبيراتور، راني سيتيت شويه وسبيسيالمون انيس رحماني. انا يسموني فيرتويالمون في الانترنت فيسبوك يعيطولي شهاب خير الدين، ادخل لاباج تاعي. وريالمون يسموني ريغي مصطفى. جو سوي ني ا ماسكارا و جي تابي 25 ans de lutte contre الناس اللي كيما انت. السلام عليكم.